السلام عليكم. واش خبارك كاين واحد المطعم كتدخل ليه عندك الحق في ساعة المكانة تاكل فيها اللي بغيتي. شوفوا معايا الفيديو. هذا المطعم ديال الجابون، ولكن عندهم واحد ال concept في شكل بزاف. كتدخل كيعطيوك ساعه، ساعة تاكل اللي بغيتي، ساعة تبقى تاكل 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 حتى تشبع. عرفتي، جاو لي على الكانه ديالي. اليوم غادي ندخلوا عندهم. شنو ال système ديالهم؟ واعر ديال بصح. عندهم واحد الطابله كيدور فيها الموتور كيدور، يعني الماكلة عندك كتبقى تدور تدور، انت كتبقى تهز تهز تهز، تاكل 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 حتى تقول بركه. كاين واحد الروبو كيجي عندك باش كيقدم لك الماكله. donc المهم، المطعم هو هذا. اجي ندخلوا ليه دابا تشوفوا ال plan كي داير. عقلتوا على هادو؟ يا سلام، شوفوا المطعم كي داير. الماكلة كتبقى تدوز عليك وانت كتبقى تختار. الا كانوا هما كياكلوا بشويه، انا راه العادة ديالي كناكل بالزربه وكناكل ديال بصح، وجاوني في واحد الوقيته اللي فيا الجوع ديال بصح. هاد الاطباق كاملين واحد الكلام. donc اليوم غادي نديروا التجربة ديالنا. donc كيما شفتوا الخوت، دابا حنا غادي نبداو. عطاونا ساعة ديال المكانه. انتم شوفوا اي حاجة كدوز قدامنا وشوفوا هذوك شحال كلاو ديال الاطباق. هادشي كامل اللي كيدوز من هنا غتبقى تختار تختار تتعيا بهاد الطريقة هذه. يلا الخوت، بسم الله، هادشي ما كيتسناش. اجي دابا نختاروا. بسم الله. طبعا اسعد راح اختار هذا هي وصفتها. اجي دابا نختاروا هادو. بسم الله، جاوني على دانتا. اجي نتايا، اجي اجي. بسم الله، اجي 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 اجي. شنو هذا دابا؟ المصيبة اللي داروا لينا هنايا، عطاونا هادو باش ناكلو، ما عطاوناش العواشق، يعني غادي نتعذب، ما كنقدرش ناكل بهذا. هادشي كيفاش كياكلوا به؟ العذاب، والله حتى العذاب. لانه هذا غنحطوه هنايا حتى من بعد. اجي انت، اجي انت، اجي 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 اجي، دغيا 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 دغيا. اجي اجي انت، اجي اجي. هي الصراحة كيديروا واحد القوالب كيدوزوا لك غير السوشي السوشي. Gracias. اجي اجي انت، اجي انت، اجي انت، اجي. هادوك اللي لهيها راهم هادوك القطبان هما جايين تاهم، هادو عزيزين عليا. احنا بدينا كن avancer يو. هذا الدجاج. هذا اكل بحري هذا. نزيدو عاوتاني السوشي. اجي اجي انت عزيز عليا وانتيا. شوفوا معايا، تبارك الله، قريدس باقي خاصهم قريدس. واو، يا سلام. ولكن واخا هكاك ماشي بحال داكشي اللي كنبغيو حنا، ماشي هذا غير تفيت فيه. واخا ساعة المكانة ما عرفتش كي ماكلة، حنا كنبغيو التغماس. على العموم، المهم مزيان، اي حاجة فابور مزيانة. كون غادي تخيلوا معايا كون كان هذا المطعم هذا كاين هنا في المغرب، اش غدير؟ كل دار فايت مولاه. يلا، تبارك الله عليكم، تشاو.